الازبال الكبيرة اللي هي بحال مثلا حوايج ديال الخشب هكا، يعني العود اللي عندنا، البقايا ديال العود اللي كيدير مثلا ال cheminée. بالنسبة للزيوت، القمامات اللي هما كبارين اللي ما كيتلاحوش، يعني القمامات اللي عندنا يومية هذوك، حتى القمامات يعني السامه، يعني نقولوا مثلا البقايا ديال القراعي دوك ديال الدواء ديال اللي كنداويو به مثلا الشنيوله او لا النمل او لا مثلا هذاك الاشياء اللي هي سامة وخطيره، هذوك كلهم كيمشيو للنفايات الكبارين، يعني ال déchetterie اللي عندنا في المدينة في الكبارين، وتما راهم مقسمين، يعني كل حاجة كنرميوها في بلاصتها. ومن اجل المصلحة ديالنا اننا نفرقوا الازبال.